السلام عليكم، صبحكم الله بالخير. الساعة الحين 2:13، 2:15. تونا في الأمتار الأولية إلى 5 كيلو. تحياتي لكم، أخوكم أبو أمير، الله يحفظكم ويرعاكم. مؤسس برنامج صحتنا فكنا، محدثكم الآن أخوكم أبو الأماير. أتمنى إذا ما اشترك في القناة يشترك، وما قاعد يعطيني لايكات يعطيني لايكات. هذه رياضة المشي اليوم. إن شاء الله الله يوفقنا وياكم في المقطع، وتناوسوني وناوسكم مع رياضة المشي. طبعا في موضوع أنا أبغى أتكلم فيه. حقيقة أنا بالنسبة لنومي اليوم والله نايم، عندي طاقة عجيبة غريبة الحين أنا، لأن أساسا نايم الساعة 8:30 الليل، وقعدت تقريبا 12:30 من 8:30 ل 12:30، 9:30، 10:30 إلى 10:30، 12:30. 4 ساعات نوم ليل، 4 ساعات نوم ليل ممتازة حقيقة. وقاعد استخدم الآن في التصوير الستاند، أو خلنا نسميه الكيس، اللي هو اللي يحفظ الجوال في التصوير في الماء نفسه. استخدمته في التصوير، لا استخدمه في التصوير في الماء، كله قاعد استخدمه الآن. حقيقة مسكته جديدة علي، طريقته تختلف عن نظام المسكة اللي كنت استخدمها في بدون هذا، لأن أساسا حاطنه في رقبتي هذا الخيط. لو لا سمح الله، هو سيفتي، لو لا سمح الله طاح الجوال من ايدي ما يطيح مباشرة في الأرض، خلاص يتعلق، ما يطيح في الأرض. وهذا يعني شغلة ممتازة، خصوصا إذا كنت تمارس رياضة المشي وانت قاعد حامل كاميرا، فيكون احتياط على أساس لا سمح الله يطيح الجوال تكسر. هذا الجوال اللي أصور فيه أنا نوت 10، طبعا قيمته تقريبا 6000 ريال. لو طاح انكسر ما تسوى حقيقة ان انت تخسر نفسك، او انا بالذات اخسر نفسي، فيصير خسائر. عموما ابتديت يعني يومي الان بعد النوم، اعتبر نفسي انا الحين مبتدي يوم جديد، لأنه نمت. أنا كان عندي نقص كم من ساعة أساسا من أمس، فطلعت عندي اليوم، ولهذا فعلا حسيت بتعب 8:30 ونمت. ولهذا أنا طبعا أبغى أتكلم اليوم عن تنظيم النوم وأهميته، خصوصا لأعضاء برنامج صحتنا فكنا، ولا حتى غير الأعضاء، لأن تنظيمك إلى نومك معناته أن أنت تبغى تحافظ على يعني على الأقل 8 ساعات اللي تنامها
خلال اليوم. والبني آدم لا إله إلا الله، أنا أتكلم عن نفسي بشكل واضح، هذا من واقع يعني موضوعي في النوم. إذا ألاحظ نفسي إذا أساسا أنام مثلا 5 ساعات، إذا النوم الطبيعي المفروض يكون 8 ساعات، يعني باقي 3 ساعات. تطلع لي يدي 3 ساعات، عاد شوف تطلع بعد أسبوع، تطلع بعد 4 أيام، تطلع بعد 3 أيام، المهم تتكدس وتطلع علي في يوم من الأيام اللي أنا ما كانت عندي نقص. فصار هذا اليوم يجيني وقته، يجي هذا الوقت اللي أضطر إن أنا أنام فيه، لأنه صار عندي نقص ساعات نوم تطلع علي هذه الساعات. وأتوقع أن الكثيرين زيي، لأن بطبيعة البني آدم أن النوم الطبيعي علميا يحتاج أنك تكون نايم 8 ساعات. والله أنا أسمع فيه شباب كذا يصرخوا، أتوقع يعني يشاهدوا مباراة أو شيء، ما أدري فيه حدث كبير قاعد يصير الوقت، ما أدري الساعة 2:30 وش الحدث، ما أدري 22 دقيقة، وش الحدث الكبير، وش المباراة، ما أدري. وشكلها المباراة فيها جوال واجد، لأن كل مرة أسمع حقيقة مريت، ما أدري هي وصلتكم يعني لقطتها المايك لقطها ولا لا؟ المايك اللي أنا استخدمه طبعا السماعات الصغيرة هذه اللي هي البلوتوث، والأمور طيبة. طيب اليوم أنا والله ودي أتطرق إلى كتاب قوانين الطبيعة البشرية لروبرت جرين. الكتاب هذا طبعا يعتبر عن السلوك البشري، ويعتبر يعني خلينا نتكلم عن زي الشفرة عن السلوك البشري من حولنا، ويساعدنا على تطوير وتحسين مهاراتنا لمعرفة أسباب الاختلاف فيما بيننا كبشر. فكرة يعني فكرة تقبل الآخر التي تعد من أهم الأفكار التي تساعدنا على التعايش مع الآخرين في سلام ومدينة واحدة، سلام ومحبة ونبذ التعصب والعنف، هو أحد الأفكار الهامة اللي يعرضها هذا الكتاب. طبعا في دعوة من الكاتب جرين إلى تطوير ذواتنا الاجتماعية لنصبح أكثر تسامحا مع المجموعة، مع الحفاظ على تفردنا وتميزنا واختلافنا، واستثمار هذه الاختلافات في التقدم والتطور لا الرجوع إلى الخلف. يعني الهدف جدا ممتاز، ولهذا هذا الكتاب ضرب ونجح. وطبعا ويرى الكاتب أن استيعابنا لمجموعة القوانين الطبيعية البشرية من شأنه أن يعبر بشكل جذري طريقة تعاطينا وتعاملنا
وإدراكنا لما حولنا، وكذلك طريقة رؤيتنا لذواتنا. فكرة التحرر من التعصب بعد فهم الطبيعة البشرية من أروع الأفكار التي يقدمها الكتاب. فالدراما العاطفية تستنزف طاقاتنا بلا داع، لذا يركز الكتاب على تحويلنا لمراقبين ملاحظين لكل ما يحدث من حولنا، ليمنحنا قدرة أعمق في الحكم على الشخصيات والتعامل مع الأنواع السامة. شوف، أنواع سامة من البشر التي تعترض طريقنا في الحياة. وتشكل قوانين جرين سبيلا لتحفيز الناس والتأثير فيهم، الأمر الذي يضفي على الحياة معنى أعمق وأسهل، ويمكننا من تغيير الأنماط السلبية وتحويلنا إلى أشخاص أكثر تعاطفا وأكثر إرضاء لمن هم حولنا. طبعا صدر الكتاب عام 2018، يعني كتاب يعتبر جديد، ما هو قديم واجد، احنا الحين 2023، وهو السادس لجرين، ومن الكتب الأكثر مبيعا على مستوى العالم، ومترجم إلى عدة لغات. وفي السطور الآتية نستعرض ملخصا لما جاء في القوانين 18 قانون. قانون اللا عقلانية، أول حاجة تكلم عنها الكاتب، تكلم عن قانون اللا عقلانية. اللا عقلانية يعني لا بدون العقل، يعني أتوقع. يتناول هذا القانون بساطة الحديث عن العواطف وتأثيرها علينا، ويدعونا إلى التنبه أننا نتصرف وفقا لأهوائنا وعواطفنا، وبالتالي فيجب أن تسيطر على ذواتنا العاطفية التي تتحكم في تصرفاتنا وتجعلها سلبية وسيئة، وجعلها أكثر عقلانية من خلال تعطيل العاطفة والتفكير بموضوعية بعيدا عن ردات الفعل العنيفة. وهذا يحتاج لوقت وجهد لتنمية هذه المهارات والسيطرة على عواطفنا. قانون النرجسية هذه أنا أعرفها، يعني زي الغرور كده، حب الذات والميل إليها يصدم بالتفكير العقلي والموضوعي، بالتالي فإن علينا كبح جماح نرجسيتنا يعني اللي مستغار يسوي كنترول على غروره. انتبه، ترى الغرور بداية الهاوية، وتحويل حب الذات إلى معنى أسمى، وهو التعاطف لرؤية عقول الآخرين. لازم أنت تتعاطف علشان تشوف عقول الآخرين كيف تفكر، والتنبؤ بأفعالهم وتخفيف ردود أفعالهم بأسلوب لطيف. ولتكن رسالتنا في الحياة الوصول إلى التوافق وتحويل حساسيتنا نحو الخارج بدلا من الداخل، فضلا على التعرف على الأشخاص النرجسيين بشكل مرضي وتجنب الوقوع والتورط معهم. يعني الكاتب قاعد يقول لك انتبه، واحد مثلا مغرور عنده نرجسية، تعامل يا بعاطفة، وحاول انك تنتبه انك ما تعقد اياه صفقات، ما تشربك روحك وياه،
وفي النهاية أنت عارف أنه حب الذات عنده عالي واجد، يعني على منك وعلى من الكون كله. وبالتالي حب الذات شغلة طبيعية، لكن مو لدرجة الغرور، وانك مثلا تدوس على الاخر في سبيل انك انت تنجح وانت صح والبشر كلها خطأ. لا، لازم تفتح عقلك وعواطفك، تستوعب الكل والجميع، على اساس انت ما انت عايش لحالك. يعني هذا المقصود طبعا. يعني تقريبا هو أنا في وجهة نظري الشخصية، يعني قانون تقمص الأدوار. قانون تقمص الأدوار يقول لك نحن في عالم الأقنعة، ويميل الناس للظهور دائما في أفضل شكل ممكن، ويخفون مشاعرهم الحقيقية، وعلينا بالتالي التعلم بشكل تدريجي كيف نكتشف هذه الشخصيات. يعني في ناس يحاول انه يتقمص شخصية شخص آخر، يعني هذا مو هو، بس يحاول يتقمصها، يعني يقلدها. يعني هو مقلد أساسا، ولا شخصيته الحقيقية بعد هي أنت ما تعرفها. ولهذا انتبه في التعامل وياه، وهو ما يتأتى بالممارسة والمران. يعني أنت لازم لما تمارس هذه الشغلة شوي شوي تتمرن عليها، شوي شوي تميز. فالحقيقة دائما ما تنسرب من بين السطور، ولكن قناع تشققاته التي تفضحه. لذا علينا أن نتعلم التدابير الدفاعية وكيفية تقديم أفضل واجهة لنا للعب دور أكثر تأثيرا في عالم الأقنعة. يعني واضحة العملية، أن قانون تقمص الأدوار. يعني واحد يحاول أنه يتشكل بشخصية مو شخصيته مثلا، فكيف أنت تصل إلى شخصيته الحقيقية؟ شوي شوي بالتمعن في شخصيته وبالتعمق فيها، شوي شوي ينكشف أن هذا مجرد قناع لابسنه، ما هو حقيقة. وبعد ما ظهر لك الوجه الحقيقي إله، لما أنت تشيل هذا القناع اللي عليه، هني أنت تشوف وجهه الحقيقي. هذا قصد الكاتب. قانون السلوك القهري. لكل منا مجموعة من السلوكيات والأنماط القهرية التي يجب التخلص منها، لا سيما تلك السيئة. ويتحدث القانون عن تكرار السلوك والأنماط عند الشخصيات بفعل النشأة والبيئة، وكيفية تمييزه وتحديد الطرق الأمثل لمعاملة الناس بعد اكتشاف أنماطهم الشخصية، وتجنب الشخصيات السامة، والاقتراب من الشخصيات التي تنتهج سلوكيات إيجابية. واحد عنده شخصية سلبية وعنده سلوك قهري، هذا يعني شوي شوي يسحبك إلى السلبية. لا يا حبيبي، خلك مع الإيجابي. واضحة فكرة الكاتب في هذا الموضوع. طبعا هو يتكلم عن 18 قانون، يعني احنا ما أدري وصلنا إلى والله العالم 8 أو شيء. قانون الاشتهاء والطمع. شوف هذا قانون الاشتهاء والطمع. يعني الممنوع مرغوب. الغياب والحضور لهما تأثيرات كبيرة علينا، فالكثير من الحضور
يخنق بينما يحفز النقص والغياب اهتمامنا. وبعد هذا قانونيا يميز أغلب البشر في الرغبة المستمرة في امتلاك ما ليس لنا تمييزنا جميعا. أوكي، يعني لذا ينصح الكاتب بتعلم خلق وموض حول شخصياتنا تدفع الآخرين دائما للسعي لمعرفتنا والرغبة في العودة إلينا. فالغياب الاستراتيجي يجعل الناس يرغبون في العودة لأنهم يطمحون دائما للامتلاك. قانون الاشتهاء والطمع، يعني أنت هاد روحك، هذا الشخص مثلا كل شيء يشتهيه يوصل له عن طريقك، كل شيء يطمع فيه أنت تحقق له. يا أخي أنت لما تحرمه من هذا الشيء شوي شوي يعرف قيمتك وقيمة عطائك وقيمة اللي أنت تقدمه، فأنت لا تخليه يطمع فيك ويحاول أنه يعتمد على نفسه ما يعتمد عليك. زين، العشب دائما أخضر. يقول لك يميل الناس، هذه جميلة المقولة، فالعشب دائما أخضر على الجانب الآخر من السياج. يعني أنت تشوف في مثلا سياج، أو خلينا نتكلم عن حاجز سواء خشبي حديد مثلا، وراه أنت تشوف الصورة، ورا هذا سياج خضراء. زين، يميل الناس للأشياء التي ليست لهم. الناس لأن لا إله إلا الله ما يحس بقيمة الشيء اللي عنده، يفكر وش اللي عند جاري، وش اللي عند أخوي، وش اللي عند أبوي، وش اللي عند أختي، وش اللي عند أخوي. ما قاعد يفكر هو في وش اللي عنده، هو الله منعم عليه بويش، ما يركز. يفكر في وش عند غيري. يا حبيبي فكر في وش عندك، عشان أنت لما تتأمل وتمعن وتدقق في اللي عندك بتعرف ان اللي عندك مو قليل، اللي عندك مو بسيط. لا تطلع دائما في غيرك. نحن نلهث دائما لحيازة ما لا نمتلكه، والطمع سمة غالبة في طبيعتنا البشرية، وعلينا التعامل معها بحذر ومحاولة جعلها أكثر إيجابية وحافز للعمل والعطاء للوصول لا للحسد والحقد على ما وصل إليه الآخرين. شوف هذا القانون جدا جميل حقيقة. قانون التخريب الذاتي. لدى البشر عدسات تشكل رؤيتهم للعالم، وهي المواقف، وهو ذلك الاستعداد. الحمد لله وصلنا كيلوين عقبال 5 كيلو يا عزيزي المتابع. هني قانون التخريب الذاتي. شوف هذا قانون يتكلم عنه الكاتب. لدى البشر عدسات تشكل رؤيتهم للعالم، نفس عدسة الكاميرا دي اللي أصور لكم بها، وهي المواقف هي العدسة، وهو ذلك الاستعداد للعمل أو الرد بشكل معين، وعادة تكون غير واعية. وتنقسم المواقف إلى قسمين أساسيين: الموقف الضيق السلبي، والموقف التوسعي الإيجابي. في موقف ضيق سلبي، في موقف
توسعي إيجابي، وعلينا دائما السعي للانتقال من السلبي إلى الإيجابي غير عبر جعل مواقفنا أكثر مرونة لمواجهة المواقف السلبية العدائية بالوعي ومعرفة نقاط الضعف التي نعاني منها ومحاولة علاجها. وإن كنت تتعامل مع شخص عدائي فالحل المناسب للتعامل معه هو عدم الاستجابة له بعداء مقابل. واحد عاداك لا تعادي، زين؟ فرد الفعل المعادي يجعله يتمادى في عدائيته ويبرر تصرفاته العدائية ويستمر على نفس النهج، في حين إن كان أسلوبك مغاير ستربكه ولن يتصرف بشكل معادي. وإن كنت من الأشخاص القلقة التي تخاف المواجهة حاول أن تخرج من قلقك وتوترك. أوكي، شوف الكلام في أن تصف طاقتك في العمل، وحاول السيطرة على قلقك وعامل من يعانون من القلق بطمأنتهم دون الاستجابة والانسياق وراء قلقهم. ويوضح الكاتب كيفية التعامل مع كافة مواقف الأشخاص على اختلافها: الموقف العدائي المتجنب، والقلق والمكتئب والمستاء، والقلق والمكتئب والمستاء. وفي العموم بطرح الكاتب أهمية التقبل للتنوع البشر من حولنا، فكلما تقبلنا الآخر أصبحنا أكثر تسامحا وأكثر سلاسة، وكلما غيرنا مواقفنا المسيطرة علينا سوف نغير ظروفنا. كلام جميل، كلام جميل. قانون التخريب الذاتي هذه اللي هو يتكلم لك عن الموقف الضيق السلبي والموقف التوسعي الإيجابي. يعني مثلا واحد في نظام صحتنا فكنا بيركز على السلبيات، من السلبيات اللي تعيقه في الوصول لهدف انه مثلا يحب الاشياء اللي هي الغير مسموحة. زين، طيب انت تحب الاشياء غير مسموحة، بس الاشياء الغير مسموحة ما بتوصلك لهدف. الغير مسموح ما بيوصلك لهدفك يا حبيبي، مش حتوصل لهدفك. هذه بعد الرياضة هي من الاشياء اللي توصلكم لهدفكم. هذا اللي قاعدين نسويها الان. قانون قصر النظر: الرؤية بعيدة المدى صعبة، والحفاظ عليها بالنسبة لكثير من الناس يشكل تحديا كبيرا. قصر النظر يعني ما عندك نظرة، هذه اللي ما عندهم نظرة إلى الأمام، ما عنده نظرة مستقبلية، ما عنده نظرة ثاقبة مستقبلية. يعني هذا اللي وزنه مثلا 120 كيلو ما عنده نظرة مستقبلية انه يغير هالثلاثة ارقام على الميزان ويخليها رقمين. يا حبيبي خلي عندك نظرة، لازم يكون عندك بعد نظر، مو قصر نظر، بعد نظر. اذا انت عندك قصر نظر ما بتشوف المستقبل، ما بتشوف ان انت اهدافك كيف قاعدة تضحك لك بعد 6 شهور، بعد سنة. تشوف ارقام تسرك، تشوف ارقام تبسطك، ما بتشوفها، ما بتميز. ليش؟ لان انت علقت بالك على الوضع او الوقت الراهن يعني. فهذه مصيبة حقيقة، هذه مصيبة.
هني لازم ننتبه. لازم يكون عندنا بعد نظر، مو قصر نظر. لازم يكون عندنا بعد نظر وليس قصر نظر. قانون الدفاعية هني مثلا، لا داعي للقول أنه بمرور الوقت يتخذ الناس موقفا جماعيا دفاعيا ويتفاعلون بشراسة عندما يدعو شخص ما إلى التغيير. إذا كنت تريد تخفيف مقاومتهم يجب أن تحثهم على تغيير وجهات نظرهم، ولكن ليس من خلال الإساءة لهم. أنت مو تسيء إلى أحد تبغى يستوعب يا حبيبي، حاول انك تتفهمه اكثر وتعطيه مجال انه يدافع عن نفسه. اذا كنت تريد ان تخطو خطوات هائلة نحو تحقيق اهدافك يجب عليك ان تسعى للابداع. يا عمري عليك، شوف يبغاك تبدع علشان تحقق اهدافك. الابداع هذه شغلة جميلة جدا. كيف تصير مبدع؟ هني الإبداع بالإيمان، بالقناعة بالشيء، بالتصديق أن أنت تقدر تسوي تغيير، تبدع. هني عندنا يا طويل العمر بريك ونكمل إياكم.